السلام عليكم احبابنا وصحابنا، تحية لكم كبيره. كما شفتوا اليوم المتابعين، هذا عبارة على كسكاس هذاك. الكسكاس. الكسكاس وما ادراك ما الكسكاس. قولي اليوم القفال. غادي نكسكسو وغادي نفورو وغادي نطيبوا المتابعين. عندنا غادي واحد نحمرو، غادي نجمرو. ها. غادي نحمرو ونجمرو. وغادي نبقاو نغضبوا ديما. زيديها حتى هي، الا عندها لك دخليها دخليها. غنبقاو نغضبوا رشيده باش كل خطره يجيبوا لنا جوج جديد. ياك. شوف السي حسن، راه فين ما درتي شي، انت وياسين، فين ما درتي شي زلة صباح هكذا. اعتذر المتابعين ديالنا. تبارك الله. انا عطينا، كاين اللحم الجديد، ما تخافش منه، ما دركش تخاف من ديال الغنمي. المتابعين، كما شفتوا اليوم الطاقة الايجابية انا ولا رشيده، الحمد لله القلوب صفات ولينا بخير وعلى خير. بعد ما ضربت بواحد الناس المتابعين واحد النعسه، عاد فقت دابا قلت الرشيده راه جينا واحد الضيف عزيز وعزيز بزاف، وبغيتك تعمري هاد الكسكاس، غير ماشي يكفي ولا؟ صغير دابا تما بقات كي قالتها عمي. لا. لا. عمري الا جات هنا يطيب، لا لا. غادي بالميكا. يطيب هو، انا غندير. تيهبط. المهم غندير فاني. تيهلا تيهلا. وهذا ما كان المتابعين، الحمد لله. شحال ما قال لك اودي الحمد لله اللي تصالحتوا، والحمد لله اللي صفيتوا القلوب، والحمد لله اللي وليتي مع خوتك مزيانين. الحمد لله المتابعين، انا راه من زمان وانا مع خوتي مزيان، وقعت شوية ديال الغضب، الحمد لله صفات دابا، رانا الطاقة الايجابيه. حسن بغيت تفشش وصافي. ماشي تفشاش، ولكن والله لا، لا، لا. والله. غير خمسه، والله الا من واحد الناحية مرضوني شويه. حسيت بك غير باغي تفشش. شوف كي وليت ضعيف انا، قالوا لي حتى الناس، قالوا لي ما بقاش فيك. ما بقاش فيك. والله العظيم ها تما 40 ساليت هذيك المتابعين تنضرب اخرى عاوتاني. والله العظيم، والله الا راسي ما دارني بلا شنو نمشي نوريك ها. هادي ها تما. الالف ديال ها تما. فرنسا شربها كاع. دوني عطاني الاخ بوجمع، كل خطره يعطيني مسكين باكيه. والله العظيم تحية لبوجمع العائله، والله العظيم هي في جيبي. ها انتم من الصباح وانا تنصب، دابا راه وحده كملتها البارح، انا دخلت في الجوج. الا كملنا عطيني وحده عافاك اخويا. ها هي. حسن. اختي من ساليت هذيك ما تمرضي بحالي، ياك ما تهزي عليا هذا المرض، ما عندي ما ندير بها. كوثر، كوثر، علاش ما مشيتي بحال كوثر؟ راه ضيفه المتابعين، وما تبقاوش تهاجموا اختي كوثر. بارك الله ماشي فيك. مرحبا بها. دارها. مرات الدار طبيعة الحال، ولكن ما نبغيش ذاك الهجوم ديال سيري بحالك سيري بحالك. المتابعين. والله الا حنا اللي خلونا في شدينا. الكرم ديالنا وفي الضيافة ديالنا، وحنا اللي شادينها مسكينه. حنا اللي شديناها قسما الله يكبر بالله. بكم. ان شاء الله راه عندنا واحد ما بغيناش الاحراج، الله ما يرضي بغيناش عليكم. نحرقوا المراحل. إيه. داكشي شدينا. المهم دابا تشوفوا علاش شدينا اختي كوثر. تحية لكم يا اغلى متابعين، نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. المهم رجعنا لكم للروتينات اليوميه، الطياب، السياق، التجميع. المهم ما غنبقاوش غير نشكي عليا نشكي عليك، عيناكم ضروري المتابعين. نشكاو. شكون هاد العائلة اللي ما فيهاش الشكاوي؟ عيناكم والله الا غير سمحوا لنا ولا يخطيكم يا اغلى متابعين. المهم اليوم كما شفتوا ذبحوا دوك الجديان، الحسن وعمي، وان شاء الله دابا اليوم غندير لهم واحد الجدي. الا كفاني هاد الكسكاس، قربيها كوثر قربي. ديري كلشي راه انتم تبارك الله. ولكن عرفتي راه كثر بينا، راه كنديروا لكم الكاميله ما كتكفيكمش. شنو راه بحال سيدي ام حليمة؟ اش ديروا حسن بكم اليوم؟ هانتوما شوف ام حليمة. خالتي عمامتي. عرفتوا المتابعين بينا شحال بينا؟ كاين تبارك الله دابا حنا هنا شحال بينا؟ خمسة ياك؟ نعيمه. المتابعين بينا خمسة، وكاين ياسين ولا حسن وواحد الضيف عزيز وعبد الرحيم، الوالده، شكون اخر؟ عمي. الوالد. محسن. محسن. هدى. هدى. تيتيش. تيتيش. حفصة. حفصه. فاطمة الزهراء. 11. راجلها. راجلها. 13. وليدات صغار أربعة. يا شباب. عبد الرحيم. ايوا خص كوثر. 20. 20 صافي، كل واحد ديال خمسه. اش المتابعين ماشي جوج طبالي. دابا هاد سميتو هاد الفور باش تيطيب تيهبط، تيولي طيب ضعيف. طيدوب. عرفتي دابا شحال؟ عرفتي الفور طاب، خصنا كيلو كيلو الوالد. باش 20 كيلو. المتابعين دابا بغينا نديرو شوية د الخضيره مع هذا المفور. وعمر يعاون لي. وما كايناش الخضرة كدور خوكم حسن سمح فينا هاد الايامات ما كيتخضر حيت ناوي يرحل وقطع علينا. خليهم. هانتوما تشوفوا. غادي نمشيو نتقدى دروكا. ما كنكذبش. حتى الغدا. باقي ثلاثة، باقي ثلاثة. شي فليفلات هنايا حمر هما اللي كاين. هما اللي غديري لهم الفلات. ثلاثة كتصفر. شوفي دابا مازال حنا غناكلو بيناتنا، ولكن بحال ياسين والحسن ندفع لهم الفلفله حارة. اذا الفلفله حارة داك هو الحق. المتابعين. غدا المتابعين ان شاء الله واخ. غدا المتابعين السوق ديال الثلاث، اليوم راه الاثنين المتابعين، وغدا السوق غادي نمشي نكحلها عاوتاني بالخضره. غنجيب شي خضرة سيرة تخدموا فيا. لا، باش تعرفوا الهلا يخطي الاخ الكبير، ها انتم غير غضب هاد الايامات. نجرب هاد السيمانة نجرب. لا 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 لا. خلينا واحد نجرب اليوم. لا لا، مسامح كريم. 22. زينة. سفيان 25 خمسة سفيان. واحد دائما كيبقى في كاع ما كيبان حتى كيهضر على الخير. نسيتو حاجه. وتبارك الله تيكونوا جوج قاعدين لا في الفطور لا في الغداء، بارك الله، لا في العشاء. جوزها. ديري شوف شحال من جدي كاين جوج يديري من جوج. واحد طه محسن. شابه غير واحد. ها انتم شحط ديال اللحم درنا به واحد الغدي وهذا النهار واحد الكابة. يا ربي يا ربي يا ربي ما تحط البركة في هاد الزاوية، يا ربي يا ربي ما تحط البركه، يا ربي يا ربي تبعد علينا عين الحسود، يا ربي ما تزيدنا رزق في رزق. امين. يا ربي ما تخلينا خوتي على سرور متقابلين، يا ربي يا ربي لا تجعل شي واحد بيناتنا يغيرنا ولا يزلعنا يا ربي. امين. ايوا هذا المتابعين، ولكن شو المتابعين، راه البركة غادي تحضروا خاطر نهضروا من باب المزاح، وبغينا نضحكوا معاكم ونجيكم بواحد الطاقة ايجابية ونحيدوا شوية ذاك الغم وذاك الهم اللي كان فينا. دابا الحمد لله غدا ثلاثة المتابعين غادي نجيب الخضرة من الاتل الزيت وبال doublage بال triple. دابا غدا غتمشي معاك رابحه وخالتي حليمة. اللي بغى يمشي معايا يمشي. السوق غندير لكم الليستة عندكم تنساو. لا غدا تمشي معايا نعيمه، امشي انا ولا مصر. عندي هذه سميتها، عندي الكونغو، راه غير ما تهز. غادي نتوما غير تبعوا 5 كيلو، 10 كيلو طماطيشه، 20 كيلو ديال البطاطا. بطاطا. كاين خنشه جبتي؟ بطاطا نمشي نجيبها لكم من عندي، راه طابت. صافي. غندير الخدمه. خنشه. ها. تعرف تجيب خمسة. نزيد انا نعيمه نزيد، لا هو ياك عارف شوية سلاطه وشوية على عين المتابعين. الحمد لله الامور هي هذيك وبكم المتابعين ولينا مزيانين. واللي بغيت نقول لكم، قال لي السي عبد الرحيم خويا راه عندي لك واحد ال cadeau كبير كبير بزاف. غدا غادي تشوفوا ان شاء الله عندي في القناه، غدا ولا بعد غدا، ولكن غالبا غدا. ان شاء الله. غدا ما عندي ما نصور، غادي نصور معاه ان شاء الله. وهذا ما كان المتابعين، وراه جينا واحد الضيف عزيز من واحد البلاد بعيدة وراه هذا ال cadeau، عفوا قطعتكش، انا عرفت شنو هو ال cadeau. عرفتي انت؟ هذا ال cadeau ان شاء الله غتشوفوا واحد الاعتبار، يعني غيردوا عبد الرحيم غنصبر على هذه القضية. المهم ما غنقولوش، والله ما نقول له انا يا المتابعين، يا بيني وبين عبد الرحيم داكشي انا عرفته، واني غيكون واحد الاعتبار كبير في وسط خوتو ان شاء الله يا ربي. إن شاء الله. والله لا يخطيه علينا حتى هو، صراحة راه هو القلب الكبير، وبلا ما نقول لكم المتابعين. وعلى اختك حتى رشيده. ونتمنى حتى حسن يعجبو هاد يعجبو، صح. هو اكثر ما هو هديه، راه مسؤولية كما كيقولوا. مسؤولية. مسؤوليه. بغيت نقول لكم المتابعين، ماشي من قلت لكم حنا بينا 26 يعني تنقلل من هاد الناس، حاشا ولله هاد حنا الناس. كنقولوها حنا ضاحكين. والله الا معاهم هادشي الرزق. اللي كاين. شتي راه حتى الرزق ربما نكونوا عايشين في رزق نعيمه، وربما في رزق اختي رابحه، ربما في امي نعيمه، ربما اختي كوثر، وزيد وزيد وزيد. هادشي حنا بالعكس اللي كاين. نقول لكم حنا كتاب ولا نديروا هاد المفوره للمتابعين كاملين كما شفتوا، إيه باش يكفينا ونضحكوا. إن شاء الله. ماشي بيناتنا اللحم، راه تقريبا تما راه تكون واحد، تكون واحد 20 تبارك كيلو الله تما. ما شاء الله. تكون بعدا 15 كيلو. وما يزيد وما يزيد صاحبي، راه غير ما باينش. راه غير حيت ديري لي يلا الطليعات، ديري لي قطعوا، الطليعات. راه تبارك الله ها انتم المتابعين. كل زوج يشاركوا في كيلو. كان عندنا. انا بعدا عطوني غير شقيبه، راه ما عندي السنان باش نضغ فيه مرة. لا انتم راه واحد راه الرسول اي سنة هذا محسن اللي يعطي لكم، والله العظيم. والله العظيم المتابعين، رغم انه البارح درنا جوج كوكوتات ديال الدواز، اللحم، بطاطا وخيزو. الله ما كاين بحال الخضرة راه شي وشوفوا الخضرة. جوج كوكوتات وكنا تبارك الله مجموعين، ومع البرد والجوع التالي فينا كملها بشلاضه طماطم. والله يا والعدس بالاشارة نقلبوا على العدس. راه البرد والليل طويل. ديال البير. جبنا 25. وحيره. المتابعين طلعت انا والله الا جوج كوكوتات اللي كلينا ديال الدواز، طلعت انا خليت رابحه مازال كطيب. دابا اتاي البرد والبيض. رشيده فهمتي؟ دابا البرد اي حاجة تكال. الزيت البلدية تكال، البطاطا تكال، اللوبيا تكال، اي حاجة حطوها تاكلها في البرد. راه ملي تيكون سخون الحال راه ما خصك تاكل حتى حاجه، بالعكس دابا. ايوا الحمد لله المتابعين اللي دايرين بينا هاد الحباب، الله يعمر هذا. كاينه ام حليمة اختي رابحه ومازال تشوفونا معنا ان شاء الله. الله يكبر بكم. غير ساليو هاد الروينه ديال فاطمة الزهراء، غادي ندوزو مباشرة مع اختي رابحه ان شاء الله باش نبداو عاوتاني في هذا الشيء. وهذا ما كان المتابعين، وغتشوفوا معنا الضيف. غير واش غنوريكم هذا الضيف ولا ما نوريكمش، راه مازال راه عاد في الطريق. وحاشا حسن الى غايبة. عرفتوا هاد المتابعين، هاد الفيديو كنصوروه دابا، غادي نلوحو ان شاء الله دابا، غادي نكملو على ما نديرو هذا ونمونطيوه ونلوحو لكم الضيف، يعني مازال ما غيوصلش ان شاء الله. ايوا شوفي باش يعرفني حسن راني مازال غضبان، انا من تحطو قوي شوية وندير راسي الله ليه باش قول له حسن راه قول له حسن راه مازال غضبان، هذيك مشيت دي اخر يكون هو في هذا المرة. انا نحزم راسي ام حليمة، والله الا راس مازال ضرني بلا المتابعين. انا صافي كاينه دابا نيت. والله يعفو. عرفتي باش ضرك الناس غير السمرة ديال الصباح، ماشي بالغدا. السمراء ولا الحسن اللي مرضني ولا ياسين. وقلت لي ياسين مازال حتى ياسين غياكل العسل. المتابعين راه كلامكم صحيح، ياسين حتى هو راه خصو العمود، حتى هو راه مولاد الفتنة هادي، حتى هو راه. انا الحمد لله اللي وليتي. اش يقولوا المتابعين ام حليمة؟ قالوا ترغبي معايا حسن، ربي عافاك الحمد لله اللي درتي الكلام الله يعطيك الخير. الله يحفظك. المتابعين الا كيعيطوا لي مساكن كيقولوا رغبي حسن، ما ربنا انت غادي يحشم منك، رغبي عافاك ما يخرجش من ديك الدار، ما يبيعش الدار، ما يخرجش من ديك الدار. قلت لهم لا علي، قلت لك كنعشوش حنا كنباتو فايقين، ملي سمعنا داك الخبر حسن بغا يخرج من تما، راه هو السبع ديال ديك الدار. الله يرحم والديك ام حليمة، الله يعافاك. والله الحمد لله اللي كما قالت ام حليمة، والله الا عيطوا لي واحد المجموعة ديال الناس، والله كاين اللي بكى معايا المتابعين اقسم بالله، واحد من برشيد بكى معايا، شي وحدين من المانيا مساكن بكاو، شي من فرنسا، شي من بلجيكا، هولندا، الصبليون، كلهم تيعيطوا لي والسي حسن وعندك الديرة حسن ضحك فينا العيدين، والله هكا مساكن. شي وحدين من واحد اللي تيعيشوا في الطاليان تيضرب لك هضره مساكن ديال العرب، تا خويا حسن عندك الدير انا مزاوق انا مزاوق. هذاك النهار تقلقت حسن، راه كون خرجت غنخرج، راه قلت لك انا غنخرج ما نجلسش، ما نخليكش ام حليمة تديك معايا والله. فين مشى خويا حسن نمشي معاه. حليمة تبعوكم. انا صافي تبعونا حسن، صافي تبعوك نمشي معاك، ربي يخليك، ما نجلسش ابدا. الله يجازيك، الله يجازيك. واحد دابا وليتي ربي يخليك، درتي بكلامنا الله يحفظك يا ام حليمة. الله ان شاء الله وليداتك والمتابعين كم حليمة، حنا في هذه الدنيا كنا تنخطئوا، وخلي اللمة مجموعة ويعمي عليكم عندي العديان ان شاء الله. امين يا رب، امين. الله يبعد علينا العين الحاسده والعين الحاقده. المتابعين راه حتى العين راه حق، صح كما قالوا لي بعض المتابعين مساكن، الله يكثر خيرك، قال بدا السي حسن دير شوية الرقية، كاين ما كاين ما نزلعو ما كاين غير على حسن العرعار، والله لازم العرعار ما يخليها عار، يخليها عار، العرعار ما يخليه عار والله. لا غير شوية بالحمر هكا وتلقوه وشم غير ديك الريحة ديالو. صافي نجيب العرعار. والله الا تيقولوا شي عند العشاب يقولوا قال لك حسن محبوب عطينا العرعار، والله الا زوينة حسن، والله الا زوين، قال لك العرعار ما يخليه عار. قالت لكم اختي رابحه العرعار ما يخليه عار. وصوفي يكون مشيت باش ما غبتيني ما اخويا شتك انا صافي طاج ما فهمت والو والله. طاج ياك بغيت انا رغبك ولا خطلت السيف عليه. اللهم يعطي اتساع. ما نسيتش عليك. لا حسن عمرها دار. وسفيان مسكين تا هو راه تيعيش معانا باش تعرفوا سفيان شنو تيدير. سفيان خويا تيدير الحلاقة وعاونوها المتابعين تا هو انسان طيب الله يعمرها دار، عاونوه غير بكلمه زوينة وكلمه طيبة. صافي سير انا سير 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 انت صافي سير بابا لي سير. ولا بغيت نقول لكم المتابعين سفيان تيعيش معانا وتنحسبوه من العائلة. اللي بغى يعرف سفيان شنو تيجيني مازال ان شاء الله ندير معاهم. مازال قال لك سفيان مازال. وبداش تحط المراحل. لا المراحل فهمتيني داك الشيء. ايوا نعيمه كاين شي خبز كاين شي حداكه. كاينه الحداكه ولا شوف غدا دير لنا نعيمه العشاء. وي وي واه خلي طيب لا انا كنخلي داكشي مفاجاة. لا ما كاين لا تمشي تجيب لنا العشاء. نقول لك حسن انا ما غاديش نحرق المراحل ديالي، داكشي خليه مفاجاة. تقول لي اشنو ندير وما غاديش توري لي اشنو نشوف. حسن شوف ايوا انا حسن دخلت لك الفكرة راسك، انا داكشي غادي نديرو في السلام وانا وياك. صافي دابا. شوف اختي رابحه، انا اختي نعيم، انا قادر نجيب، انت غير طيبي والله. لا. والله ما نطمعوا فيك. الله يكثر خيرك والله يجيب لك تكلمي الرزق. رشيدة، تكلمي. وحنا راه 40 يوم وحنا في هاد الدار المشاهدين، 40 يوم. ها. لا معليش، لا راه عندها الصح، قالتها لي قبيلة، قالت لي راني غادي نشد اختي نعيمه غدير شي حق كبير، قلت لها راه بحال بلاش، قالت لي والله تديرو. لا صح لا. تدير معنا. هي ماشي انا دروك طبعا عندي الحق لراسي، ماشي لا هي سمع نقول لك، هي اجي الحق نقول لك، انا مشيت لقيت تعليم اللي تلاقيت فيك حسن وهضرت مع فاطمة الزهراء، اشنو اللي قالت لي؟ قلت لك لا بغيت نمشي الصباح غادي نرجع نمشي لقيت تعليم اللي قريبه ليا، هادشي اللي قلت لك ولا لا؟ المهم سمحت لك غير ديري العشاء. انا لا لا. غادي باغي العشاء منك. عاد العشاء. اشوف نعيمه، هذه راه دار الحقوق، حنا درنا حق الحسن وراك غنديرو فيه العقبة كذا هاي تطر. المتابعين خويا بوز مع دار لي الحق، العائلة كيفي، مرحبا. وداروا لي عبدو دار لي حتى هو الحق. حنا نديرو لك حسن. لا. غير باش تولي تقد لا. وتحج. شو نعيمه، هو الاوليات ما نطمعش فيهم انا المتابعين. لا. خويا بوجمعه درنا واحد عبارة على واحد الغدا، وكذلك خويا عبدو كواف حتى هو الله يعمر هذا حتى هو مسكين خلص الغدا، وكنت انا والدراري وقال لي بغيت نجمعكم وهذا، راكم عارفين مساكين ما بغاوناش نتفرقوا، ما بغاوناش يعني اصدقاء، هادو هما تسميهم المتابعين اصدقاء. اما اختي نعيمه ولا امي نعيمه ولا اختي رابحه بالعكس انا نعاون. الله يسهل عليك. والله ما نطمع الله فيهم. يجيب لك الرزق. انتم مالين الخير، انتم مالين الخير. خويا حسن الله يسهل عليك والله يخلي لك رشيده ويخلي لك وليدك وشوف الطريقة شد رشيد. انتم اختي رشيده. الملح تبارك الله عليها. المتابعين كنبقيو هذا اللحم نلقاو شي زغبه، حيت جدي كيكون فيه بعض المرات داك الزغبه. كنحيدو له كاع داكشي، المهم تبان شي لحمه رطيبه. هنايا كنديرو المعدنوس في الكسكاس وكنقطعو البصله هكا طرونشات صافي، وكنطليوه بالملحه هكا، ضروري مفور ما يتملح باش يجي بنين، باش يجي لذيذ، باش يجي لذيذ. ونعمرو هذا الكسكاس ان شاء الله، نتكافاو مع هادشي كلشي، وان شاء الله بالصحة والراحة للعائلة اللي كلا شي حاجة بصحته وراحته وبالهنا ان شاء الله، كي كيقولوا زعما ما يبقاش الباس ان شاء الله. التيسير ان شاء الله يا ان شاء ربي. الله يحد الباس. الله يحد الباس. فهمتينا خالتي حليمة، وهذا بغينا نشاركوا معكم. انا الحسن ومهم مالين الدار كلهم داروا الحق وانا نطيبوا على الراس والعين، انا اللي غنطيب هذا الحق. تبارك الله عليك. لا ما عندي ما نقول، ما شاء الله. متابعين وتابعونا ان شاء الله في الحلقات الجاية اللي غتكونها كلها تشويق ان شاء الله، وكلها مفاجات ان شاء الله. ودابا ما بقى لينا غير نقولوا مع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامة. المتابعين الكرام، تعاليق ايجابية وتعاليق زوينة غنتظروها منكم ان شاء الله، ودائما الطاقة الايجابية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.